محمود الخطيب ما كفايه بقى يعني اقسم بالله مش فاهم ناقص ايه. طيب ناقص كابتن حسين لبيب بتاعهم تجيبه ويبقى النائب بتاعك، لا او مش النائب بتاعك يشتغل مكانك في اي حاجه، يمضي مكانك اي حاجه، يعني مش ناقص الا هو طبعا. المشكله بقى في الجمهور بتاعهم. زيزو ليه بندخل اب والام والشتيمه في اللعيبه وفي الكوره؟ يعني انت مش فاهم برضه، يعني اي حد يتكلم تشتموه، اي حد يسيبكوا يمشي تشتموه. ميدو قبل كده يعني اللي يديكوا على، يعني الراجل ده محترم، يعني كنا بنقول على زيزو وبالونه، بس محترم في الاول وفي الاخر. يعني ميدو لما كان بيشتمكم ورفع عليكم قواضي، دلوقتي هو الايقونه بتاعتكم. شيكابالا لما سابكم ومشوا كان جاي الاهلي برضه، دلوقتي الاسطوره بتاعتكم. طب انتوا عايزين ايه، المحترم ولا قليل الادب؟ ما احنا عايزين نفهم برضه. عايزين محترم ولا قليل الادب؟ ولا ده عاج ولا ده عاج، وده يتشتم بابوه وامه وده يتشتم بابوه وامه. مش فاهم برضه محمود الخطيب، انا مش فاهم برضه هو عايز منكم ايه. يعني مش فاهم. قبل كده قالوا الاسماعيلي بنفضل الاسماعيلي من اللعبه بتاعته، دلوقتي بنعمل ايه في الزمالك؟ يعني الزمالك بقى الاكاديميه بتاعتنا، يعني بقى الناشئين بتوع النادي الاهلي. او ممكن نعمل حاجه جديده للكابتن محمود نسميه النادي الاهلي ب، يعني النادي الاهلي الف ونادي الاهلي ب عادي يعني. ما دام هي بقت الحكايه كده نخليه النادي الاهلي ب وخلاص. والكابتن حسين لبيب يجي يكفر خلاص الكابتن محمود. الكابتن حسين لبيب يجي يكفر الكابتن محمود الخطيب عادي بقى خلاص. وده اللي ناقص. وناخد بقى والناس دلوقتي عاملين فيديوهات على زيزو الواد قطع الفانيلا، وقال لك المهم الشعار. دلوقتي انت جاي تفوق دلوقتي بعد اللي انا بسنه ولا ايه؟ المهم الشعار، وخد رقم زيزو واسم زيزو ورماه في البلكونه. جاي تفوق بعدها بسنه. طيب ايه المشكله عندك بقى؟ تشتموه وابوه وامه واخته وعيلته كلها، خلاص بقت زيزو زيزو زيزو، ويشتموه في المدرجات ويشتموه على السوشيال ميديا وفي اي حته بقى يشتموه عادي. مع انه من اسبوع واحد زيزو ابننا وزيزو هيجدد لنا وزيزو مش عارف ايه، من اسبوع واحد يا دوبك. دلوقتي خلاص مش عارف ما لعبش الماتش اللي فات، وخلاص اتاكدوا ان هو جاي الاهلي، جاي لموضوع الاهلي وجماهير النادي الاهلي، واتاكدوا ان هو جاي النادي الاهلي خلاص. بقت حياتك يا شتيمه هي خلاص. ودي بالنسبه للاهلاويه احسن صفقه يعني. ولا تقول لي رضا عبعال، ولا تقول لي امام عاشور، ولا تقول لي بن شرقي، ولا تقول لي اي حاجه من الكلام ده، طبعا جاي على الجرح. فانت الناس اللي جايه تقول لنا بقى خلاص هتدفعوا له الفلوس دي كلها، وانتوا كنتوا بتقولوا عليه بالونه. ما هو في بقى الوضع يختلف، يعني دلوقتي بيقول كفايه يا خطيب وحلو يا خطيب وهتفضيهم. من اسبوعين كنا بنشتم في الخطيب عادي، يعني مش ملاك يعني. مش خلاص مش ما هو ده احسن واحد لمس الكوره في مصر طبعا الخطيب. هو دلوقتي رئيس النادي، عمالين ننتقده عادي ما بيعمل حاجه غلط، لكن انتوا لا. الكابتن حسين لبيب ما بيغلطش، ميدو ما بيغلطش، زيزو ما كان عندكم ما بيغلطش. زيزو احسن لاعب في مصر، زيزو احسن لاعب في افريقيا بالبلانتيات والعرضيات. فلما جه عندنا، لو جه عندنا خلاص بقى حلو هنقول حلو، وحش وحش. زي بن شرقي دلوقتي ما بيبقى حلو بنقول حلو، وحش اخر ماتشين بنقول وحش اخر ماتشين. في قدام الزمالك كان حلو قلنا كان حلو. يجي نفس القصه امام عاشور ما يبقى حلو بيبقى بنقول حلو، وحش بنقول وحش. هي دي القصه، في ما فيش احسن من كابتن محمود الخطيب. يعني انت وعايز بقى نصيحه للزملكاويه. يعني يا ريت، يعني انت جاي تفوق دلوقتي، يعني انت المفروض انت تفوق من زمان، من ساعه ما كانش راضي يجدد وقال لك عايز 70. الناس بتقول لك لا ده كان عايز 70 مش 100 مليون، واللي يجي يقول لك لا ده هو اللي عايز يجي والاداره اللي مش عايزاه. جايين نفوق دلوقتي خلاص ما دام جه النادي الاهلي. مع انك المفروض تفوق من انه لو كان راح اي حته خارجيه، يعني لو طلع بره وسايبكم وعايز فلوس زياده ولا عايز ايا كان، بقى خلاص بص للفلوس. المفروض من ساعتها خلاص تعمل اللي انت عملته، مش عشان ان هو جاي النادي الاهلي. ليه؟ زي ما احنا ما كنتوا عمالين تشتموا فينا وملناش عزيز. النادي الاهلي مش بيحترم اساطيره. النادي الاهلي ملوش عزيز ملوش كبير، يعني لا اسمه ايه، اكرم توفيق لما قال لك عايز امشي وعايز زياده، خلاص ما كل الدنيا اتقلبت عليه، ما تمشي يا حبيبي ولا تروح في ده. رمضان صبحي لما قعد يتنك قلنا له ساعه وترد على النادي الاهلي. ليه؟ عشان كله بيدور على النادي ده. الفرق ما بين الجمهور، اهم حاجه النادي الاهلي خلاص. زي من ساعه ما عصام الحضري واللي عمله خلاص ما فيش حاجه اسمها انتماء. ما تبصش بقى تقول لي نحافظ على الرموز، نحافظ على اللعيبه. ما اللعيبه بتاخد فلوس، يا اللعيبه بتلعب ببلاش. يعني انت اقرب حاجه لزيزو، المفروض بعد زيزو ده تتلسع اللسعه، بص ما ترجعش تاني. يعني اللسعه بعد اللي اتلسعتها بعد زيزو ما ترجعش فيها تاني. بس ما فيش حاجه خلاص بعد ما انت عملت كل حاجه لزيزو وخلاص وسبقك ومشي وجاي النادي الاهلي، خلاص ما فيش حاجه تانية. نيجي بقى لجماهير النادي الاهلي، ما نقعدش ننفخ في المواضيع ونكبر المواضيع. والنهارده في ماتش بيراميدز، يعني ما نجيش زي ما كان موضوع برضه زيزو كان طلع من يومين ساعه ماتش الهلال اللي كان هنا وفزنا 1-0 بالعافيه، وكان مستوى وحش. فطلعنا برضه بحته زيزو، وطلعنا مش عارف بحته النادي الاهلي هيبقى نادي استثماري، ودخلنا في قصص ثانيه وسيبنا المستوى الماتش ومستوى اللعيبه واداء اللعيبه وكل حاجه، وسيبنا ومسكنا في الحته دي.
فاحنا النهارده ماتش بيراميدز ما نمسكش برضه في حته زيزو والتحفيل على الزملكاويه ونسيب الماتش بتاع بيراميدز، الماتش اللي هيحسم خلاص الدوري. فالمفروض بيراميدز ما تجيش تلعب اصلا بعد البيانات اللي طلعتها، والمفروض الزمالك ما يكملش الدوري. واحنا خلاص ما احنا عارفين احنا هنكمله من اول ما قال لك القرار، وكنا بننتقد في الاداره وكنا بنعمل في الاداره وقلنا هنكمل الدوري. مفيش حاجه اسمها تتسحب من الدوري عشان ماتش واحد كله لف حوالين بعض وخلاص. وقلنا خلاص احنا لسه في امل لو كسبنا بيراميدز بكره النهارده، في امل عشان الثلاث نقط اللي في اخر الموسم مش هيتخصموا. فاحنا في امل. فالحل دلوقتي في بيراميدز ان هو ما يجيش الماتش. فالناس بتقول لك بيراميدز مش هيجي الماتش، ما يقدرش يا حبيبي ما يجيش الماتش. هو خلاص هو الفرصه جات له. انا كذا مره كان بيبقى اول للدوري، بس الدور الثاني كان بيبقى اكبر من كده. الدور الثاني ده 8 9 ماتشات بس، مش 16 17 جوله زي قبل كده. فالاهلي كان بيلحق. فدلوقتي دي فرصته الوحيده ان هياخد بها الدوري، فمش هيضيعها من ايده، هيتنيه متمسك بالثلاث نقط ويبعت بيانات ويبعت، ومش هيتخصموا في الاخر. وخلاص اتجاملوا للنادي الاهلي وخلاص، واحسن مع الناس دي. يعني انت تقول لي ده النادي الاهلي اتجامل، ده مش عارف اتجامل مع الزمالك وبيراميدز والاسماعيلي والانديه والمصري والناس دي كلها، فاحسن يعني. فهو هيتنيه ماسك في الدوري ده. يعني هو دي فرصته الوحيده. يعني ده اقرب موسم ان هو ياخد فيه الدوري، مش زي اللي فات ولا اللي قبله ولا اللي جاي يعلم فيه ايه. هو ماسك في ده المفروض ياخد فيه الدوري. فهو مش هينزل خايف ومش هينسحب من الماتش زي ما الناس بتقول، وهيروح الماتش وهيلعب وهينزل ويبقى عايز يفوز وطالب بحكام اجانب. فاحنا نشيلنا بقى من حته زيزو وحكام اجانب وارضيه الملعب والاداء الزفت اللي احنا شايفينه في الهلال السوداني. ماتشين كانوا زي الزفت هنا وهناك. 1-0 بالعافيه 1-0 بالعافيه مع فرقه اصلا. يعني طب هنعمل ايه قدام سان داونز بقى؟ الناس اللي تتكلم في كده مش فارقين دماغنا بزيزو والكابتن محمود الخطيب ومش عارف ايه والثمان بند ال8 سنين والنادي هيبقى نادي استثماري وداخلين لنا في قصه غريبه. يعني ما نركز في بيراميدز ونخلص الدوري. زيزو كده كده جاي بعد ما الدوري يخلص، كده كده هيجي بعد ما الدوري يخلص، ما الموسم يخلص. فنفكنا من البوليكه دي كلها ونخلص الدوري ونخلص افريقيا، وبعد كده نشوف بقى زيزو وابو زيزو ونشوف المشجعين دول ونحفل عليهم براحتنا.